وفي مجالس بل في شأنه
أسوأ الاحتمالات وأدنى التوقعات، حتى تملك هذا الخوف من البعض فجلب لهم الهم والحزن، فنقص عليهم سعادتهم في هذه الدنيا. واعلموا أيها الموحدون أن هذه الأوهام والظنون تتسلل إلى البعض بسبب ضعف الإيمان وتحسين الشيطان وسوء الظن بالرحمن، وهي من وساوس الشيطان ومكره. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: إن للشيطان لمة بابن آدم، أي قربا من ابن آدم. قال: إن للشيطان لمة بابن آدم وللملك لمة، فأما لمة الشيطان فإيعاد بالشر وتكذيب بالحق، وأما لمة الملك فإيعاد بالخير وتصديق بالحق. فمن وجد ذلك فليعلم أنه من الله فليحمد الله، ومن وجد الأخرى فليتعوذ بالله من الشيطان. ثم قرأ الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. قال ابن القيم رحمه الله: النبي صلى الله عليه وآله وسلم جعل الحزن مما يستعاذ منه، وذلك لأن الحزن يضعف القلب ويوهم العزم ويضر الإرادة، ولا شيء أحب إلى الشيطان من حزن المؤمن. فانشغال المرء بما يكون عليه غلبه من أمر الدنيا وخوفه من شر الأيام وتقلبها يورثه ضعفا في التوكل وبعدا عن الله عز وجل، ونقصا في إيمانه بقضاء الله وقدره. وقد سئل حاتم الأصم: على ما بنيت أمرك هذا في التوكل؟ قال: على خصال الأربع: علمت أن رزقي لا يأكله غيري فاطمأنت به نفسي، وعلمت أن عملي لا يعمله غيري فأنا مشغول به، وعلمت أن الموت يأتيني بغتة فأنا أبادره، وعلمت أني لا أخلو من عين الله حيث كنت فأنا مستهدف منه. أيها المؤمنون، الخوف من المستقبل أمر قد يطرأ على كثير من الناس ويصيبه بشيء من الهم، فإذا تذكر العبد أن الأمر كله لله، وأن مفاتيح الأرزاق بيده، وأنه لن يموت حتى يستكمل رزقه، وأن الدنيا عابرة فليس له فيها مستقر وهو عنها راحل ولا مفر. قال صلى الله عليه وسلم: إذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. رواه البخاري. إذا تذكر العبد هذا كله اطمأنت نفسه وحسن ظنه بربه. أما إذا دخل عليه الشيطان من هذا الباب تمكن منه الهم والخوف من قادم الأيام، وقد يتحول ذلك إلى مرض يصعب علاجه وداء يعسر استئصاله. ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كانت الدنيا همه فرق الله عليه أمره وجعل فقره بين عينيه، ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له. ومن كانت الآخرة نيته جمع الله له أمره وجعل غناه في قلبه وأتته الدنيا وهي راغمة. فإذا علمت يا عبد الله أن كل شيء مقدر ومكتوب، وأن ما كتب لك لن يأخذه غيره، فأحسن الظن بربك وانتظر فرجه وتفاءل بالخير، فإن ذلك يبدل الأحزان ويعلق النفس بالرحمن. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: والذي لا إله غيره ما أعطي عبد مؤمن شيئا خيرا من حسن الظن بالله. والذي لا إله غيره لا يحسن عبد بالله الظن إلا أعطاه الله ظنه، ذلك بأن الخير في يديه. وفي الصحيحين قال صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: أنا عند ظن عبدي بي. ولا يعني هذا يا عباد
الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. رواه مسلم. اللهم اجعلنا ممن توكل عليك فكفيته واستهداك فهديته. اللهم أعطنا من الخير فوق ما نرجو، واصرف عنا من السوء فوق ما نحذر. وأستغفر الله من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. والصلاة والسلام على النبي المصطفى والرسول المجتبى وعلى آله وصحبه أولي المكرمات والنهى. وبعد، عباد الله، إن أعظم الأسباب التي تحصل بها طمأنينة النفس وتحمل مشاق هذه الحياة الإيمان الصادق والعمل الصالح. قال تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فمن علق قلبه بربه الكريم كان في خير في كل أمره. إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. واعلموا عباد الله أن أعظم مستقبل ينبغي الاهتمام به وإعداد العدة له مستقبل الدار الآخرة. فقدموا لأنفسكم واعلموا أنكم ملاقو ربكم وأنكم إليه راجعون. ثم صلوا وسلموا على خير البرية وأزكى البشرية سيد الأولين والآخرين ورسول الله للناس أجمعين. صلوا على من هو أحب إلينا من آبائنا وأمهاتنا بل ومن أنفسنا. صلوا على من جعل الله معيار محبته سبحانه اتباع سبيله صلى الله عليه وسلم وعدم تنكر طريقه ببدع الحب الزائفة وسبل الشيطان المنحرفة الزائغة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أحينا على سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا على سنته وأمتنا على ملته وجنبنا كل ما يخالف هديه وطريقته. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم آمنا في ديننا وأصلح إمامنا وولي أمرنا ووفقه وولي عهده لما فيه خير العباد والبلاد. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا